الاخر. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى ال بيته الطاهرين. اخوكم خبير المتفجرات حسن بلايس، واليوم التاريخ 18/3/2017. شوفوا هذا الطفل وشوفوا جرذان داعش اين وصلوا بتفخيخ هذا الطفل اللي عمره ما يتجاوز 6 سنوات تقريبا او 7، وتفخيخه بحزام ناسف، ودزوه ويا العوائل النازحه وقالوا روح اوقف يم الجيش العراقي. ايش اسمك انت؟ من دزه؟ عمو قايل له، هذا اسمه عمو، قايل له يابا روح اوقف. وين توقف؟ من عند من؟ عند الجيش العراقي حتى يفجر نفسه. فشاهدوا، ارفع ايدك، اذا تنزلين ابسطك زين. شلون دزون نفسينا حزام ناسف. شوفوا جرذان داعش وين وصل. لا شلون، ارفع ايدك، ارفع ايدك، تعال تعال. عبارة عن حزام ناسف وضعوه جرذان داعش. هذا تجي وياكم؟ لا، وحده. حدو؟ وحده. بارك الله فيكم. نشكر القوات الأمنية والحشد الشعبي اللي اليوم وقف وقفة مشرفة، ونشكر العوائل الناصحة اللي هم بلغوا على هذا الطفل لأنه غريب وماسك بطنه وشكوا به هذا الطفل مو خالي. فنشكر. لا حبيبي ما اسوي لك شيء، هاي مو عليك ابني، ادش هاي طق عليك ابني، تنفجر عليك. شوف وين وصلوا الى هذه. لا تخاف ابني، لا تخاف، لا تخاف، لا تخاف، لا تخاف وليدي. نشكر العوائل. شوف الحزام الناسف اللي خلوه بحضان هذا الطفل اللي عمره شوي يرجع ما يتجاوز 6 سنوات 7. نشكر العوائل النازحة اللي بلغت على هذا الطفل اللي هو لا حول ولا قوة ونعلة الله على الدواعش، وإن شاء الله ما بقى إلا القليل وتحرير الموصل. أخوكم خبير المتفجرات حسن بلايس.